አሜን ያዛሐለፈ توين ما متعت جنابة بروفيتسي أنا سنبتي متى بعث بيتي كن مثل الرجال جماعات عارفين كلام متى سنبت متى لحظة نور عقل كلوت مسمار رتني بتعمل متى يرى مسكينه سريع رخاء سرنيه أيوة حكي نفس برنامج زجاج بس لباستر السي سلالنزل نايز تشجع عبارة كلهم كعصا مسكينه وإذا سناي أفضل الحديث كوفي داخله أي أخواني بزعبة لك أتزارني أنا مالتي لكي كتورد طالوني إسكت السجعين بالله كذي كورد طالوني يعني 4 أيام زلوني كانت كي كتورد طالوني بسرعة بس حمشي نتصابي لعني سبيله لا أروح كذي أروح مع النبي صلى الله عليه وسلم سبيله نعم حكي حمشي تنزل أنا أؤمن بإግዚአብሔር كلهم سخري عني ግን كلنا هنفرض مع سردو ነገር እንጂ حمشي زولتني بتاعنا بوش يسمي ግን እግዚአብሔር ካም ለዚህ ለማን حالف ገብር ዝቃራ ያ እግዚአብሔር አብይወና ገብር ዝለ ይግቦ ተገብሮ ዘፈር ኩሉ እግዚአብሔር ሰማይ ካንተ ዝበለጠ ካባና ከመከባና ዘይኮነ ኒው ቤቢ ቦይ ويتسنى تنجب الزهور الأجزاء تثبت بكعكر ليش. آمين. يسوع. إننا